هي في la réalité كاين شي ناس من روايحهم نعرفهم، قبل ما يدخلوا عندي روايحهم يوصلوني، ما نعرت دعاوي والديهم عليهم، ما نعرت خادمينها زينة مع سيدي مولايا. بسم الله البنات، بدينا وعلى حنا صلينا جراتي طلت علينا من فيلا جبيرة سيدي بالعباس حدا لي كون sorry مرات. روايح كانوا يدعوا عليهم باش كيما تقول لك امي انت الله يرحمك يزين لك الدنيا والمنيه، يجعل ريحتك في الجماعة قبلك مجمعة. وكاين شي ناس اللي خادمين هشينا تقول لك الله يشينا لها الدنيا والمنيه ويخنز لها فوادها قبل الروايحه. و c'est vrai رانا شايفينهم، كاين اللي تدخليها لصيفوره تغطسيها في الصيفور تخرجيها من البرمة، من عند البرمة حامية تخرج محفونه وعايفه، ما حصيتي خادمت هشينه، ما حصيتي دايرة دعوه الشر وانقلبت لها على 14 وانقسمت على 7، ما حصيتي عقي، ما حصيتي خادمتها mal في صغرها وعند العقايب راها تخلص. المهم بغيت نقول لكم جبت لكم des parfums شابين وزينين، ماشي غير روايح تكتنس والقناطسه، non، هي جاية ريحه شابه، بارفوم تاع floral ولا sucré ولا extrait، يكون شباب top du top اللي يطول لك، ماشي غير عمر قرعه ويقول لك دي 3 زيدي هادي ودي 3 ب 100,000، parce que هذيك غير روايح طايره في الهواء وما تقعدش. لو كان قاعد دوشي اتحدى لو كان دوشي كاع بها ما تقعدش. المهم بغيت نقول لكم parfum Jacob شاب بزاف، Gabrielle جاية شاب بزاف اللي هي marque Jacob، صح c'est vrai هذه عندي انا، عندي هذه الخضراء في ال original شباب بزاف، كي نديرها في مناسبات ما نكذبش عليكم كاع يقولوا لي شاكي دايرة بارفان، بصح عجبتني هذه جاية léger لعشاق style j'adore، هذه جاية floral وجاية تاني رايحة style sucré، تهبل هبلتني هذه، تدير 75,000 و l'emballage يجي زويون الكاش cadeau ولا حاجة. وهذه جاية discrète، يعني كيما نقولوا حنايا صرام، نكذبش عليكم هذه الخضرة جاية صرامه، جاية شخصية كي ديريها يعرفوك بلي personnalité تاعك قوية. تدير 75 ثاني l'emballage تاعها قرعه هكا un sac شابه بزاف. عجبتني اليا، عشق الاليان في الموف باينة وموجودة ومعروفة، دير 70,000. راني نوريكم في les parfums اللي خرجوا جدد ما راهمش باينين في السوق، صاي قيلونا من اوليبيا، قيلونا من Black Opium، قيلونا من الاخر دخلوا في الجديد، قيلونا من My Way، ça y est هذوك ça y est démodés. هذه عجبتني ماركة Jacob، هذه غير كيفها بصح في ال Perfect اللي خرجت جديدة البنات. هذه extrait تاعها malgré الميلي تاعها قصير وصغير بصح شابه الخيات خواتات، شابه وتعجب. عندكم بارفان تاعها extrait تاعها يهبل. شنو تهبل، تعجب تعجب تعجب. سيولي الغوج وردوا لي الخيبر ديال 75. ويا الله دخيلك شابه بزاف هبلتنا. ها وانا دريمات يروحوا غير بارفانات، ها وانا ما رفتيش كاع الدورو. ها انا هادي انا على روحي راني نقول لهم مستحيل نتوما قولوا لي زولاتي ما خليتيناش كاع نتامليورو. نقول لكم ربي الرزيق وما هضرتنا وهضرة الناس غير زويق. ايت نقول لكم باللي ايرو ندخلوا في الزعامه الرجالة. هذه ايرو فيرزاتشي خرجت التالية شابه بزاف واتحدى اللي دايرها، جاية صرامه وهيئة شخصية وقيمه بسم الله ما شاء الله، دير 125,000. وبغيت نقول لكم باللي ميغامار Infinity التالية اللي خرجت تاع Gabriel Paris Orto Paris شابه بزاف اللي هي دير 75,000، جاية تاني خفيفة وشابه métallique تاني تاع رجاله تاع كل يوم. je peux dire دير original 55,000. القرعة extrait صغير عليها 55,000 دير. سيدي بالعباس في الجبيرة حدا les consorts بني بنات كاع اللي راه يسقسي ويقول مرحبا بالجميع. نبغوا نوروكم غير الجديد ونفرحوكم غير بالصوالح الزوينين والشابين. ما تنسونيش كيما انا وريتكم نتوما تاني دعوا لي في les commentaires، فرحوني بال j'aime جين كترولي وبال partage عمروا لي عيوني. المهم بغيت نقول لكم باللي نبغيكم وجادوريكم والله يجعلنا عاليين ورواحي حنا زينين وبين الناس مقيومين وقايمين. موت عليكم كاملين، bye bye.